مشاهدي الكرام، طابت أوقاتكم. موضوع الحلقة هو فيتامين B12. نتكلم عن أهمية هذا الفيتامين، أسباب نقصه وأعراض نقص الفيتامين، المصادر الغنية بهذا الفيتامين. كذلك نتكلم عن وصفات تساعد في زيادة الفيتامين في الجسم وتدارك النقص الموجود فيه. فيتامين B12 من أهم الفيتامينات الضرورية واللازمة للوظائف الحيوية للجسم. نتكلم عن أهمها، فهو ضروري لسلامة المخ، ضروري لسلامة الجهاز العصبي، ضروري لسلامة العصب البصري، كما أنه يساهم في إنتاج خلايا الدم الحمراء، يساعد ويدخل في تركيب الحمض النووي. أيضا بالنسبة للحوامل تنبع أهميته من كونه هو وحمض الفوليك يمنعان التشوهات الخلقية للجنين، وضروري لسلامة العظام، كما أنه ضروري لسلامة القلب ويمنع تصلب الشرايين، وله أهمية كبيرة بالنسبة للجلد، يعطي الجلد نعومة ويرطب الجلد، يكافح الشيخوخة المبكرة. له وظائف كثيرة ومتعددة ذكرنا أهمها، وهو من الفيتامينات التي تذوب في الماء. يقوم الكبد بتخزين الفيض عن الجسم منه، مصدره حيواني، أهم مصادره اللحوم الحمراء واللحوم البيضاء كلحم الدواجن والأسماك. يوجد بنسبة كبيرة في الكبد والكلى للمواشي والبقر والدجاج، يوجد في البيض بنسبة لا بأس بها، كذلك في الحليب ومشتقات الأجبان، في الخضروات الورقية والحبوب الكاملة. هذه من أهم مصادر فيتامين B12. رغم ذلك يصاب الشخص بنقص في كمية الفيتامين في الجسم لأسباب عديدة، نذكر منها سوء التغذية وسوء الامتصاص، التهابات في المعدة والأمعاء، الإصابة بالفيروسات والبكتيريا الضارة والجراثيم، كذلك ضمور في الغشاء في غشاء جدار المعدة، إضافة لتناول بعض الأدوية التي قد تمنع امتصاص هذا الفيتامين، أو نقص في العامل الداخلي أو العامل المعدي، وهو عبارة عن بروتين يتحد مع فيتامين B12 ليتم امتصاصه في الأمعاء. طبعا بدون وجود البروتين أو العامل الداخلي لا تستطيع الأمعاء امتصاص الفيتامين، فأحيانا يتناول الشخص وجبات غنية بفيتامين B12 ومع ذلك نجد أن لديه نقص في هذا الفيتامين. أما بالنسبة لأعراض نقص الفيتامين نذكر أهمها: قلة الشهية وانخفاض الوزن، ضيق في التنفس، أيضا تجمع الغازات في البطن، وأحيانا إمساك أو إسهال، يعني مشاكل هضمية، كذلك تساقط الشعر خصوصا عند النساء، تنميل ووخز في الأطراف لا سيما أصابع اليدين والقدمين، كذلك الشعور بالدوخة والوهن والضعف، قلة الخصوبة لدى الرجال والنساء، فيمكن أن يكون في بعض الحالات سببا من أسباب العقم،
ومن أعراض نقص الفيتامين أيضا الاكتئاب والنرفزة وضعف في الرؤية، النسيان، ضعف في التركيز، كذلك عدم الاتزان أثناء المشي. حتى نتأكد من نقص الفيتامين، أعراضه متشابهة مع أعراض نقص فيتامين د ومع أمراض الغدة الدرقية، نقوم بقياس مستوى الفيتامين عن طريق التحليل. هناك وصفة جيدة ومجربة لمن يعانون من نقص الفيتامين رغم أنهم يتناولون الطعام الغني بهذا الفيتامين. الوصفة عبارة عن لتر ماء مغلي، نضع فيه ملعقتين من الشوفان، نصف ملعقة من بذر الهيل، ملعقة من الكزبرة، ونضع أيضا القليل من السبانخ وأوراق الجرجير، نضعها في لتر ماء مغلي لمدة ساعة، ثم نقوم بتصفيتها وحفظها في درجة حرارة مناسبة. يشرب منها مقدار كوب ماء في الصباح بعد وجبة الإفطار، وكوب ماء بعد وجبة العشاء بنصف ساعة. هذه الوصفة من شأنها أن تمنع نقص الحديد ونقص فيتامين B12 في الجسم، لأنه كما ذكرت نقص فيتامين B12 يؤدي إلى نقص في كريات الدم الحمراء، يعني فقر دم، نقص في عملية الأكسجين، لأن الكريات الحمراء مسؤولة عن حمل الأكسجين إلى أنحاء الجسم، وبالتالي ضيق في التنفس. وتمنياتي بالصحة والعافية للجميع.